تسمع هذا الصوت؟ صوت الرعد. هل تعلم من هو الرعد؟ الرعد ملك من ملائكة الله عز وجل، ملك كريم عليه السلام. يعني هذا الصوت هو صوت ملك؟ نعم، صوت ملك عليه السلام يزجر السحاب حتى يتحرك إلى ما شاء الله. طيب إيش الدليل يا عمر؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الرعد ملك من ملائكة الله موكل بالسحاب، بيديه أو في يده مخراق من نار يزجر به السحاب، والصوت الذي يسمع منه زجره السحاب إذا زجره حتى ينتهي إلى حيث أمره. السؤال هنا: إذا كان صوت الرعد هذا الملك من مخلوقات الله عز وجل يخلع قلوب العباد من البشر، فما ظنك بصوت الله عز وجل؟